السلام عليكم. كي درتو؟ انا الحمد لله راني لاباس. جيتكم دابا بهذا الفيديو هذه اللي كان خصني نديرها هذا الويكاند اولا البارح، ساعه ما قدنيش الوقت نهائيا. دونك انا لقيت دابا واحد الوقيته ما بين 12 و 2 قلت غادي ندير لكم فيها هذا الفيديو اللي وعدتكم على لو شونجمون ديال البيرمي المغربي البيرمي فرنساوي. دونك انا تكونيكتيت ديجا في السيت انترنت، غادي ما كنظنش اني غنقدر نقلب الكاميرا، دونك غادي نقلب التليفون وفي نفس الوقت غادي نشرح لكم. دونك انا ما غاديش تشوفوني مي ماشي مشكل. المهم هو انكم يوصل الميساج وتعرفوا نتوما بوحدكم كيفاش ديروا تمشيو وتلقاو الوراق اللي خصكم تعمروا واللي خصكم تجمعوا ولي زادغيس اللي خصكم تصيفطوا فيها هادشي كله باش تقدروا تاخذوا البيرمي فرنساوي. الوغ انا غادي نقلب التليفون وغادي نشرح لكم في نفس الوقت، ما تقطعوش. هوب غادي غير نشوف واش كيبان. فوالا دونك لا انا راني في جوجل دابا. غنخلي التليفون هكا، كنتمنى غير تكونوا كتشوفوا مزيان. دونك انايا جيت لهنايا وضربت في لا ريشيرش changer le permis marocain en français en France. changer le permis marocain en France وكتخرج لكم هذه اول لين كتشدوه كتدخلوا فيه ديريكت نتاع servicepublic.fr. ابري كتهبطوا ياكو. دونك عندك échange d'un permis de conduire passé hors Europe، يعني من بعد ملي كتخرج ملي كيكون عندك البيرمي ماشي اوروبي وبغيتي تقلبو. والمهم حنا كنهضروا غير، انا بالنسبه لي كنهضر على المغاربه لحقاش كاين شي دول اللي ما عندهمش واحد الاتفاقيه مع فرنسا، دونك البيرمي ديالهم ما يقدرش يتقلب بالفرنساوي. بالنسبه للمغاربه كنظن حتى التوانسه والجزائريين يمكن ليهم، وكاين شي شروط وكاين شي ناس اللي ما كتنطبقش عليهم هذا القانون. كاين مثلا لي ستوديون، يعني هانتوما انا غادي نوريكم في نفس الوقت. دونك كوندكتور كونسيرني هانتا كيقول لك يعني خص يكون عندك البيرمي ديال شي بلاد اللي يكون عنده الاتفاقيه مع فرنسا، وكيخص conditions pour la reconnaissance en France de votre permis étranger. donc هذه اتفاقيه حتى هي. باغ كونطخ قال لك الا كنتي étudiant، الا كنتي جيتي هنا باش تقرا étranger يعني مغربي ولا اجنبي كتقرا، قال لك تقدر تسوق بالبيرمي ديالك اللي هو ماشي فرنساوي، ماشي مشكل، ولكن خصك تبرهن على انك يعني راك هنا على القرايه. يعني الا حبسك شي بوليسي مثلا وبغى يكونتروليك ولا شي حاجه، خصك توريه يعني سوا لا كارت ديالك ديال ليتيديون ولا هذا باش يعني ما يوقعلكش مشاكل هنايا مع السلطات. دونك ديلي اوبليغاتوار. دونك هانتوما فاش كتدخلوا هذا لو سيت هذا راه عندكم كلشي ديتايي. هانتوما عندكم هنايا لي غران تيتر ياك، وكل مره كتدخل في واحد. مثلا انا غندخل في هذا هو سميتو ديلي اوبليغاتوار بور ليشانج. كتدخل هنا وهنا كيقول لك شنو الشروط باش تبدلوا. دونك حنايا هاد الجوج هادو الاخرين ما غنهضروش عليهم لحقاش حنا ما هذا بالنسبه للاوروبيين اللي ماشي فرنساويين، دونك حنايا ما سوقناش في هذا الشيء. وهذا بالنسبه للفرنساويين، دونك هذا حتى هو ما سوقناش فيه. حنايا كنهضروا غير على الاجانب اللي باغيين يقلبوا البيرمي مغربي البيرمي فرنساوي. دونك عندنا اللي عنده كارت دو سيجور، دونك هذا عنده قل من عام moins d'un an après la date de remise de votre carte. دونك تكون عندك لا كارت دو سيجور عندك قل من عام باش تمشي تبدلو. وبالنسبه للناس اللي عندهم ان فيزا دو لون سيجور فالون تيتر دو سيجور، دونك هذا واحد الفيزا فيها تقريبا عام، ليكيفالون ديالها تقريبا بحال تيتر دو سيجور. دونك هادو تا هما كذلك عندهم عام قبل alors moins d'un an، دونك قل من عام من بعد لا دات ديال لا فاليداسيون ديال الفيزا من لوفي. فوالا دونك حنا هاد الجوج هما اللي حنايا دايرين عليهم. دونك اون فوا نتايا تكون داخل في هاد الطبقه هادي كتمشي لي ديمارش. ها هما هنا مكتوبه ديمارش، هنا مكتوبه ديلي دانستركسيون ريميز دو بيرمي فرونسي. دونك فاش كندخلوا لي ديمارش عندك بزاف نتاع لي كاف لي ديمارش. عندك سوا نتا فرنساوي ولا اوروبيان سويس ولا مونيغاسك، حنايا هادو ما داخلينش في هاد لا كاتيجوري. اون نديرو اوتر سيتوياسيون، ها هي انكليكي عليها. دونك فاش كندخل اوتر سيتوياسيون عندنا كا جينيرال وعندنا فوز ابيتي باريس. هادوك اللي كيسكنوا في باريس عندهم شي حاجه بارتيكولير، ولكن خصكم غير تمشيو في لو سيت وتدخلوا وتشوفوا تقريبا راه سي بحال كا جينيرال. حنا المهم غناخذوا كا جينيرال.
هنايا عندكم الأوراق اللي خصكم تجمعوا والبلاصة. يعني مثلا تيقول لك بلي لي ديمارش لا ديمارش سيفيكتوي سور بلاص على بريفكتور، دونك كتمشي لا بريفكتور ديال البلاصة اللي انت ساكن فيها. وكاين شي بلايص اللي كتمشي فيهم لا سو بريفكتور باش تمشي دير هاد لا ديمارش هادي. عندك جوج نتاع لي سيرفا، ها هو نيميرو 148 انا قيدتهم باش يبانوا احسن. شوف واش يبانوا لك. عندك جوج ديال لي فورمولير ها هما هادو. عندك السيرفا 148 79 نجمه 01، وعندك السيرفا 149 48 نجمه 01. دونك هاد الجوج هادو كتعمروهم وكتسنيوهم ياكو. سي دي فورمولير كتزيدوا عليهم البيرمي الاوريجينال، justificatif d'identité donc titre de séjour ولا الفيزا ولا اللي كان، justificatif de domicile donc الورقه ديال ما ديال الضو التليفون للكرا. هذه هي راه justificatif de régularité du séjour en France، راه هي لا carte de séjour نفس الشيء. هي carte de séjour temporaire، carte de résident، titre pluriannuel على حسب شنو لو كا ديالكم. عندك justificatif de résidence dans le pays de délivrance de mon permis à la date de sa délivrance. مهم انا باش نشرح لكم ونخلص لكم الباسبور خاصكم شي وثيقه كتدل على سواء الجنسيه ديالك سواء البلاصه فين تعطالك البيرمي. انا كنظن ما عنديش البيرمي المغربي، ولكن كنظن بانه في البيرمي كتكون مقيده البلاصه فين تعطى البيرمي. دونك خص دليل على فين تعطى البيرمي. هنايا sauf si vous êtes réfugié ou bénéficiaire. الا كنتو ريفوجيي كتجيبوا واحد الدليل على هذيك القضيه نتاع عندكم الحق تسوقوا، وديك الدليل خصو يكون عنده قل من 3 شهور. عندكم لا traduction officielle du permis de conduire en français. بالنسبه اللي ما عنده هذا الترادكسيون ديال البيرمي المغربي. البيرمي المغربي فيه الجهه الفرنساويه والجهه ديال العربيه، دونك ما غاديش تحتاجوا للترادكسيون. كاينين شي دول اللي كيكتبوا في البيرمي غير بالعربيه، دونك هادوك خصهم ترادكسيون. بالنسبه للمغاربه لا. عندكم 4 ديال التصاور، ومن هادوك 4 ديال التصاور عندكم جوج كتلصقوهم في الفورمولير في داك السيرفا اللي قلنا في الاول. هادو ها هما هاد الجوج هادو. دونك عندكم جوج تصاور كل وحده كتمشي في واحد الفورمولير. خلاص. الا كنتو كتسكنوا في لي كورس ولا في لي زيل فرانسيز كاين عاوتاني كاين كتخلصوا واحد لو مونطون ديال واحد لا تاكس كتخلصوها. المهم الا كنتو داخلين هاد الوراق هادو كلهم عندكم وما كاين حتى مشكل، كتصيفطوا البيرمي الاوريجينال ديالكم مع هاد الوراق هادو، وكيصيفطوا لكم هما واحد لاتيستاسيون فيها ماكسيموم 8 شهور بها كتسوقوا. يعني الا بقى شي كونترول ولا شي حاجه تقدروا توريو هذيك لاتيستاسيون، يعني بحال الريسيبيسي بلا ما خرج لكم البيرمي. الوغ هنايا عندكم او سادريسي، دونك فين تمشي. هنايا كتضرب غير البلاصه تدير الكود بوستال ديال المدينه فين كاين نتا. دونك مثلا انا الا درت 76 ياك هي هذا الكود بوستال ديال غوان، ها هو هذا. غندير هكذا مثلا، غندير ريشيرش ياك تيخرج ليا هنايا عندك بريفكتور سين ماريتيم اولا عندك سو بريفكتور. دونك الا كليكيت هنايا بريفكتور سين ماريتيم تتخرج لك هنايا لادريس النمره ديال التليفون. عندك هنايا ان سيرفيس اون لين. المهم كيعطيوكم كاع، وكاينين شي وحدين كاع تيعطيوكم حتى فوقاش كيسدو فوقاش كيحلو كيعطيوكم كلشي عليهم. فوالا. الوغ ديلي دانستركسيون هذا شحال الديلي باش كتشدوه. لو ديلي دو ديليفرونس دو بيرمي فرونسي اي فاريابل على حسب كل وكيفاش، على حسب شحال عندهم ديال الطلبات او لا الا كان الدوسي شي شويه معقد. بلو دو 6 موا. قالك كاين شي مرات هاد لا بروسيدور تقدر تمشي حتى اكثر من 6 شهور. دونك فوالا. remise du permis français. Donc permis français est envoyé à votre كيجيكم حتى للدار البيرمي الفرنساوي. هاد البيرمي اللي كيصيفطوا لكم ماشي بيرمي زعما غير مؤقت ولا شي حاجه، هو كيكون بيرمي نيشان.
من غير depuis moins de 3 ans, sauf si le permis d'origine a été obtenu depuis moins de 3 ans. من غير إلا كان البيرمي ديالك داك الأوريجينال إلا كانت عنده قل من 3 سنين. La date de délivrance qui est indiquée est la date de délivrance du permis français. Donc la date ديال la délivrance اللي كتكون فيه كتكون la date ديال البيرمي الفرنساوي. من هاد la date هادي ديال la délivrance le permis est valable 15 ans. البيرمي فيه 15 عام. أو لا 5 سنين بالنسبة لي كاتيجوري ديت لور، هادو بالنسبة للبوالور كيكون فيه غير 5 سنين. دونك باش نخلص ليكم إلا كان البيرمي شديتيه قل من 3 سنين كيصيفطولك البيرمي فيه 15 عام. إلا كانت عندك البيرمي فيه أكثر من 3 سنين كيصيفطولك البيرمي ديفينيتيف، ما فيه صافي كيبقى عندك هذاك البيرمي باه كتسوق به حياتك كامله. صافي هادشي اللي كاين. دونك المهم ابري كاينين دوطخ انفورماسيون انا عطيت لكم اللي مهم باش تطلعوا الدوسي وباش تدفعوا البيرمي باش تشدوا البيرمي ديالكم. ابري الا كنتو باغيين معلومات اكثر خصكم تدخلوا في لو سيت وتشوفوا شنو كاين. هذه تكست دو ريفيرونس سيرفيس اون لين اي فورمولير، هما تيزيدوا يعطوكم دي زادريس ودي كونتاكت وكذا. فوالا دونك انا غادي غير نقلب الكاميرا باش نهضر معاكم. دونك كنظن انا شرحت لكم كلشي بالنسبه للبيرمي. المهم انتم سمحوا لي راني خدامه غير بالتليفون وكندير المهم لي مويان دو بور الا بغيتو. دونك فوالا هادشي اللي كاين دابا. البيرمي الا بغيتو تقلبوه راكو دابا عرفتو كيفاش. الوراق دخلوا لو سيت وشوفوا داكشي بشويه عليكم، اولا ديروا الفيديو ديالي فاش توصل لهاديك النقطه ديال فين كنشرح لكم الوراق، بقاو ديروا بوز وتقيدوا بالعربيه باش تجمعوا الوراق بشويه عليكم، ودخلوا في لو سيت باش يعطي لكم لادريس ديال فين غتدفعوا الدوسي. خلاص نورمالمون راه عندكم مهم قل من 6 شهور تيجيكم بيرمي فرنساوي، والريسيبيسي عندكم فيه قل من ماكسيموم 8 شهور. فوالا الا عندكم شي سؤال ولا شي حاجه طرحوه عليا، كنتمنى اني غنقدر نجاوبكم. حاولوا فريمون حاولوا تصنتوا لا فيديو مزيان قبل ما تطرحوا عليا السؤال، لحقاش شي مرات كتعاودوا تطرحوا عليا الاسئله اللي انا ديجا مجاوبه عليها في لي فيديو. حاولوا تشوفوا الفيديو وتعاودوا وتاكدوا بانه راني شي حاجه ما جاوبتش عليها. والناس حتى هما اللي متتبعين وكيقراو لي كومونتير الا كان عندكم معلومات اضافيه عافاكم الا ما زيدوها حتى هي، حيت انا كنقولها وكنعاودها انا ماشي بروفيسيونيل في لادمينستراسيون، انا كنوريكم غير اللي كنعرف واللي كنبحث فيه. ما كنخدم في اداره، ماني محاميه، ماني مستشاره، ما حتى شي حاجه. انا انا بحالي بحالكم تماما، انا غير كندخل الانترنت وكنقلب وكنلقى هذاك الشيء اللي كاين. دونك شي مرات نقدر نكون ما عطيتكم شي معلومه ولا شي حاجه. بالنسبه للناس اللي كيتبعوا وكذا يحطوا معلومات اضافيه الا كان ممكن. فوالا بون يلا انا غادي نخليكم راه قربت الوقيته ديالي، وكنقول لكم الفيديو ان شاء الله قريبه وقريبه قريبه قريبه غادي تجي ان شاء الله فيديو اخرى. يلا بسلامه.